السلام عليكم. شكون فيكم تحب اللوبيا بالكرعين؟ اذا لمحبي هذه الوصفة يلا معايا تشوفوا طريقه التحضير. اذا هنا اول حاجة كنت غليت الكرعين تاوعي وغليتهم بشوية ملح، ومن بعد هنايا درت الدرسه تاعي، بصل، طوماطيش، درت الفلفل الكحل، درت شوية كمون، شوية العكري، الملح، الرند، وانا خليتهم يتقلاو جيدا. وموراها bien sûr هنا لازم نمرق بالماء السخون. اذا من جهة اخرى كان هنا غليت تاني اللوبيا تاعي، ومور ما مرقت la sauce تاعي directement درت اللوبيا تاعي مع هذيك la sauce وغلقت على الكوكوطه تاعي. هنايا راح تجيب لكم ça dépend كل تسمى الكوكوطات تاعكم. هنا طابت لي عندها نص ساعة طابت لي، وهي النتيجة. اذا ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة هذه الخفيفة والسهلة. نتمنى لكم نهار مبارك. سلام.